أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في سياق رعب المسلمين على كفار مكة. وذكرت أيضا الخلاف بشأن قتال أبي جهل وعتبة وشيبة، وأن عتبة أعلن الحرب بسبب طعن أبي جهل فيه، وبذلك نشبت الحرب رسميا. فقد جاء في تفصيل هذه الأحداث: ثم خرج بعد عتبة بن ربيعة بين أخيه شيبة بن ربيعة وابنه الوليد بن عتبة، حتى إذا فصل من الصف دعا إلى المبارزة. عن علي قال: تقدم عتبة بن ربيعة وتبعه ابنه وأخوه فنادى: من يبارز؟ فانتدب له شباب من الأنصار فقال: من أنتم؟ فأخبروه، فقال: لا حاجة لنا فيكم، إنما أردنا بني عمنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قم يا حمزة، قم يا علي، قم يا عبيدة بن الحارث. فأقبل حمزة إلى عتبة، ويقول سيدنا علي: وأقبلت إلى شيبة، واختلف بين عبيدة والوليد ضربتان فأثخن كل واحد منهما صاحبه، ثم ملنا على الوليد فقتلناه، واحتملنا عبيدة. فاحتملا صاحبهما عبيدة فجاء به إلى أصحابه، وقد قطعت رجله فمخها يسيل. فلما أتوا بعبيدة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألست شهيدا يا رسول الله؟ قال: بلى. كان عبيدة ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم، ولفظ أنفاسه في طريق العودة من بدر بسبب الجروح البالغة. وجاء في رواية عن عبيدة بن الحارث ما مفاده: لما قطعت رجله بضربة السيف احتملاه أصحابه، ولما جاءوا به رسول الله صلى الله عليه وسلم أضجعوه إلى جانب موقف النبي صلى الله عليه وسلم، فأفرشه رسول الله صلى الله عليه وسلم قدمه الشريفة، وقال عبيدة: يا رسول الله، لو أن أبا طالب حي لعلم أني أحق بقوله. فقرأ شعرا لأبي طالب: كذبتم وبيت الله نبز محمدا، ولما نطاعن حوله ونناضل
ونسلمه حتى نصرع حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل. उनके नीचे रख दिया, उनके पाँव नीचे रख दिया और उबैदा ने बड़ी मोहब्बत से आपकी तरफ देखते हुए अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आज अबू तालिब ज़िंदा होते तो जान लेते कि मैं उनके कौल का ज़्यादा हकदार हूँ। फिर हज़रत अबू तालिब के शेर पड़े। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أنك شهيد. तुमने झूठ कहा कि मोहम्मद وقد ذكر أن أبا جهل حين التقى القوم قال: के दिफा के लिए ना नेज़ाबाजी की है और ना ही तीरंदाजी, اللهم أقطعنا للرحم कि हम उनको तुम्हारे हवाले وآتانا بما لا يعرف उनके गिरद न पड़ी हों और हम अपने बेटों और बेटों। فأحنه الغداء. इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं गवाही देता हूँ कि तुम शहीद हो। इस मौके पर अबू जहल ने एक दुआ की थी, उसका जिक्र यूँ मिलता है कि जब दोनों लश्कर आपस में मिल गए, यानी शदीद लड़ाई होने लगी, तो अबू जहल ने दुआ की कि ऐ खुदा, हम में से जो शख्स करीबी रिश्तेदारियों को तोड़ता है और ऐसी बातें बयान करता है जो हम يقول المسيح الموعود عليه السلام بهذا الشأن: हलाक कर। دعا في أثناء معركة بدر شخص يسمى عمرو بن هشام बदर की लड़ाई के वक्त الذي اشتهر فيما بعد باسم أبي جهل मुसम्मा وكان زعيم كفار قريش. دعا بكلمات पीछे से अबू जहल मशहूर हुआ, जो कुफार कुरैश का सरदार और सरगना था। इन अल्फाज से दुआ की कि अल्लाहुम्मा मन काना मिन्ना अफसदा फिल कौमे व अख्ता लिर्रहमे फ़अहिन्ना आहिन्हुल यौम, यानी ए खुदा, जो शख्स हम दोनों में से, इस लफ्ज़ से मुराद अपने नफ्स और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिया था, तेरी निगाह में एक मुफसिद आदमी है। وكان يقصد أبو جهل بذلك نفسه والنبي صلى الله عليه وسلم. कोई कौमी को काट कर कतर فكان أبو جهل يقصد من هذه الكلمات أن النبي صلى الله عليه وسلم رجل مفسد والعياذ بالله، ويعيث الفساد في القوم ويخلق الفرقة في دين قريش بغير حق، وقد أتلف الحقوق القومية كلها وتسبب في قطع الرحم. डालकर नाहक कुरैश के मज़हब में एक तफरीका पैदा कर रहे हैं और नीज़ उन्होंने तमाम हुकूक तलफ कर दिए हैं। ويبدو أن أبا جهل كان موقنا أن حياة النبي صلى الله عليه وسلم لم تكن طاهرة ونزيهة والعياذ بالله، لذلك دعا بكل حرارة، ولكنه ربما ما عاش بعد دعائه هذا ولا ساعة واحدة، بل قطع غضب الله تعالى رأسه في ذلك المقام نفسه. أما الذي كان أبو جهل يصم حياته الطاهرة والطيبة فقد عاد من ذلك الميدان فاتحا منتصرا. وقد ذكرت وقائع الحرب في مكان آخر كما يلي: كانت الحرب حامية الوطيس، وكان المسلمون في مواجهة جيش يزيد على عدد جيشهم بأكثر من 3 أضعاف، उनसे सहज चंद जमात, यानी 3 गुना जमात, وكانوا مصممين على القضاء على الإسلام قضاء نهائيا، وكانوا مجهزين تجهيزا جيدا، इस्लाम का नाम और निशान मिटा दिया। بينما كان عدد المسلمين قليلا، وكانوا مضروبين بصدمات الفقر والغربة، وما كانوا قادرين على الصمود أمام المكيين لأكثر من بضع دقائق. अहले मक्का के सामने لو نظرنا إلى الأسباب الظاهرية मगर तौहीद और रसालत की मोहब्बत में उन्हें لكان كل هذا صحيحا، ولكن حب وحدانية الله ورسوله كان قد جعلهم نشوانين. لقد ملأ إيمانهم الحي الذي لا شيء أقوى منه في العالم كله فيهم قوة تفوق العادة، فكانوا يؤدون أعمالا بطولية ببسالة لا مثيل لها في تاريخ البشرية، فكل واحد منهم كان حريصا على إنجاز أكثر من غيره، وكان جاهزا بل مضطربا للتضحية بحياته. وقد ألحق كل من حمزة وعلي والزبير الدمار في صفوف العدو. وقد ورد عن أول شهيد في الإسلام
رمي مهجع مولى عمر بن الخطاب بسهم فقتل، فكان أول قتيل من المسلمين. ثم رمي حارثة بن سراقة أحد بني عدي بن نجار وهو يشرب من الحوض بسهم فأصاب نحره فقتل. عن أنس رضي الله عنه يقول: أصيب حارثة بن سراقة ابن الحارث يوم بدر وهو غلام، فجاءت أمه ربيعة بنت نذر وهي عمة أنس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، قد عرفت منزلة حارثة مني، فإن يكن في الجنة أصبر وأحتسب، وإن تكن الأخرى ترى ما أصنع. فقال صلى الله عليه وسلم: ويحك، أو هبلت، أو جنة واحدة هي؟ إنها جنان كثيرة، وإنه في جنة الفردوس. كيف كان حماس الصحابة في هذه الحرب؟ ورد عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفس محمد بيده لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر إلا أدخله الله الجنة. فقال عمير بن الحمام أخو بني سلمة: وفي يده ثمرات يأكلهن بخ بخ، أفما بيني وبين أن أدخل الجنة إلا أن يقتلني هؤلاء؟ فقذف الثمرات من يده وأخذ سيفه فقاتل القوم حتى قتل. وقال عوف بن الحارث وهو ابن عفراء: يا رسول الله، ما يضحك الرب من عبده؟ قال: غمسه يده في العدو حاسرا، فنزع درعا كانت عليه فقذفها، ثم أخذ سيفه فقاتل القوم حتى قتل. وبحسب الرواية الواردة في صحيح البخاري عن مقتل أبي جهل، قال عبد الرحمن بن عوف: إني لفي الصف يوم بدر، إذ التفت فإذا عن يميني وعن يساري فتيان حديثا السن، فكأني لم آمن بمكانهما، إذ قال لي أحدهما سرا من صاحبه: يا عمي أرني أبا جهل. فقلت: يا ابن أخي، وما تصنع به؟ قال: عاهدت الله إن رأيته أن أقتله أو أموت دونه. فقال لي الآخر سرا من صاحبه مثله. قال عبد الرحمن رضي الله عنه: فما سرني أني بين رجلين مكانهما. فأشرت لهما إليه فشدا عليه مثل الصقرين حتى ضرباه، وهما ابنا عفراء، معاذ ومعوذ. قال معاذ رضي الله عنه: سمعت القوم وهم يقولون: أبو الحكم لا يخلص إليه. فلما سمعتها جعلته من شأني فصمت نحوه، فلما أمكنني حملت عليه فضربته ضربة أطنت قدمه بنصف ساقه.
وضربني ابنه عكرمة على عاتقي فطرح يدي فتعلقت بجلده من جنبي وأجهضني القتال عنه، فلقد قاتلت عامة يومي وإني لأسحبها خلفي، فلما آذتني جعلت عليها رجلي ثم تمطيت بها حتى طرحتها. وفي نهاية الحرب وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على القتلى والتمس أبا جهل فلم يجده، فقال: اللهم لا تعجزني فرعون هذه الأمة. فسعى له الرجال حتى وجده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. وفي رواية قال: اللهم لا تفلتن أبا جهل. مر عبد الله بن مسعود بأبي جهل حين أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يلتمس في القتلى، وقد قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إن خفي عليكم في القتلى إلى أثر جرح في ركبته، فإني ازدحمت يوما أنا وهو على مأدبة لعبد الله بن جدعان ونحن غلامان، وكنت أشف منه بيسير، فدفعته فوقع على ركبتيه فجحش في إحداهما جحشا لم يزل أثره به. قال عبد الله بن مسعود: فوجدته بآخر رمق فعرفته، فوضعت رجلي على عنقه، وقد كان ضبط بي مرة بمكة فآذاني ولكزني، ثم قلت له: هل أخزاك الله يا عدو الله؟ قال: وبماذا أخزاني؟ أعمد من رجل قتلتموه؟ أخبرني لمن الدائرة اليوم؟ قال: قلت: لله ولرسوله. كان ابن مسعود يقول: قال لي أبو جهل حين وضعت رجلي على عنقه: لقد ارتقيت مرتقا صعبا يا رويعي الغنم. قال ابن مسعود: ثم احترست رأسه ثم جئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، هذا رأس عدو الله أبي جهل. فحمد الله وقال: الله الذي لا إله غيره. هذه رواية سيرة ابن هشام. ويعلم من رواية أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حين قتل أبا جهل أتى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره عن قتله، فذهب النبي صلى الله عليه وسلم معه ماشيا وقال: الله الذي لا إله إلا هو. ثم وقف عند جثة أبي جهل وقال: يا عدو الله، الحمد لله الذي أخزاك. عن قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن لكل أمة فرعونا، وإن فرعون هذه الأمة أبو جهل، قتله الله شر قتله، قتله ابن عفراء وقتلته الملائكة وتداقه ابن مسعود. سمي أبو جهل فرعون ولكنه كان أسوأ منه بحسب رأيي. لقد قال فرعون أخيرا: أما أبو جهل فلم يؤمن أبدا،
هو الذي سبب الفساد كله في مكة، وكان مستكبرا ومعجبا بنفسه إلى حد كبير، وكان يتحرى العظمة والشرف لنفسه. باختصار، قد نجى النبي صلى الله عليه وسلم صلحاء قومه من الوحوش والسفاكين، وجاء بهم من مكة إلى المدينة على شاكلة موسى عليه السلام، وأهلك أبا جهل الذي كان فرعون هذه الأمة في القتال في ميدان بدر. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: في بدر جاء كفار مكة وظنوا أنهم قد أهلكوا المسلمين، وقال أبو جهل: سنحتفل بالعيد ونشرب الخمور، وأيقن أنهم لن يعودوا دون القضاء على المسلمين. لكن أبا جهل نفسه قد أجهز عليه شابان من المدينة، وكان كفار مكة يعدون أهل المدينة حقيرين جدا، ويسمونهم مزارعين تقتصر أعمالهم على زرع الخضروات، فما أدراهم ما الحرب. لقد واجه الحسرة بحيث لم ير تحقق أمنيته الأخيرة أيضا. كان في العرب عادة أن سيد القوم إذا قتل في الحرب كانوا يقطعون عنقه طويلا ليعرف أنه سيد. فحين رآه سيدنا عبد الله بن مسعود جريحا لا حراك له، سأله: ما شعورك الآن؟ قال: إني لا آسف على شيء سوى أن ولدين من مزارعي المدينة قتلاني. فسأله عبد الله إذا كانت عنده أمنية أخيرة، فقال: أتمنى أن تقطع عنقي طويلا. فقال له: لن أحقق أمنيته الأخيرة هذه أيضا. ثم قطع عنقه من الذقن بشدة. والموقع الذي كان يريد أن يحتفل به كالعيد انقلب عليه تأبينا، وأما الخمر الذي كان قد شربها لم يكتب له أن يهضمها حتى. قد ورد في صحيح البخاري عن رمي النبي صلى الله عليه وسلم الحصى إلى المشركين عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو في قبة. أخذ أبو بكر بيده فقال: حسبك يا رسول الله، فقد ألححت على ربك وهو في الدرع. فخرج وهو يقول: وفي تفصيل ذلك يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: فقد قاتل جميع المسلمين سواء كانوا من المهاجرين أو الأنصار بكل شجاعة وإخلاص، لكن كثرة العدو وسلاحه لم تكن تترك لهم حيلة، فظلت النتيجة ملتبسة لوقت. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الله بضراعة وابتهال بانتظام، وكان اضطرابه يكثر كل لحظة، وأخيرا نهض من السجدة وخرج من القبة يردد بشارة الله: سيهزم الجمع ويولون الدبر. يقول الإمام الرازي في تفسير آية وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى: لما طلعت قريش قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذه قريش. قد جاءت بخيلائها وفخرها يكذبون رسولك، اللهم إني أسألك ما وعدتني. فنزل جبريل وقال: خذ قبضة من تراب فارمهم بها. فلما التقى الجمعان قال لعلي: أعطني قبضة من التراب من حصباء الوادي. فرمى بها في وجوههم وقال: شاهت الوجوه. فلم يبقى مشرك إلا شغل بعينه فانهزموا. ثم قال:
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. يعني أن القبضة من الحصباء التي رميتها فأنت ما رميتها في الحقيقة، لأن رميك لا يبلغ أثره إلا ما يبلغه رمي سائر البشر، ولكن الله رماها حيث نفذ أجزاء ذلك التراب وأوصلها إلى عيونهم. فصورة الرمية صدرت من الرسول صلى الله عليه وسلم، وأثرها إنما صدر من الله سبحانه وتعالى. يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه عن هذه المعركة: خرج النبي صلى الله عليه وسلم من القبة وأجال نظره في الجهات الأربع، فوجد المقاتلين مستعدين للقتل والهلاك، فأخذ قبضة من الرمل والحصى فرمى بها في وجوه الكفار، وقال بحماس شاهت الوجوه، وقال للمسلمين هاجموا دفعة واحدة. فلما سمع المسلمون نداء سيدهم الحبيب كبروا الله وهاجموا فورا. وفي الطرف الآخر ما إن رمى قبضة من الرمل إذ هبت عاصفة بدأت عيون الكفار ووجوههم وآذانهم تمتلئ بسببها من الرمل والحصى، فقال هذا فوج ملائكة الله قد جاء لنصرنا. وجاء في رواية أن بعض الناس رأوا هؤلاء الملائكة آنذاك. على كل حال كان سادة قريش كعتبة وشيبة وأبي جهل قد قتلوا، والآن نتيجة هذه الهجمة الفورية وهبوب العاصفة فجأة اندحر قريش وهرب الكفار عاجلا، وبعد قليل كان الميدان خاليا. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في درجة اللقاء هذه: تصدر عن الإنسان أحيانا أعمال تبدو وكأنها تفوق قدرات البشر وتتسم بصبغة قدرة الله، كما أن سيدنا ومولانا سيد الرسل خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم حين رمى بحفنة من الحصى إلى الكفار في معركة بدر فما رماها بواسطة دعاء، بل رماها صلى الله عليه وسلم بقوته الروحانية هو، ولكن تلك الحفنة أظهرت قدرة الله تعالى وتركت في صفوف جيش العدو تأثيرا خارقا للعادة، بحيث لم يبق منهم أحد لم يصب تأثيرها عينه، فصاروا جميعا كالعميان وسادهم الفزع والقلق حتى بدأوا يهربون كالمذهولين. فإلى هذه المعجزة يشير الله جل شأنه في آية: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، أي أنك لما رميت هذه الحفنة من الحصباء فلم ترمها، وإنما رمتها يد الله تعالى، أي أن القوة الإلهية عملت عملها في الخفاء، ولم يكن هذا في نطاق قدرة البشر. على كل حال بعد قليل ظهرت بوادر الفشل والاضطراب في المشركين، وتشتتت صفوفهم بهجمات المسلمين المتتالية، فلاذوا بالفرار، ولاحقهم المسلمون وهزموهم هزيمة ساحقة. وذكرت كراهية سعد رضي الله عنه للكفار يوم بدر، حيث ورد أن العدو لما وضعوا السلاح بعد الهزيمة وأراد الصحابة أن يأخذوهم أسارى، رأى النبي صلى الله عليه وسلم آثار الكراهية في وجه سعد رضي الله عنه، أي أنه كان ينظر إلى تصرف المسلمين هذا باستياء، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا سعد، يبدو أنك تكره أسر المشركين. قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا أو قتال ناجح لنا ضد المشركين، وأرى أن الأفضل أن نقتل من المشركين أكثر ما نستطيع بدلا من أن نبقيهم أحياء، أي أني أكره تركهم أحياء وأود أن نقتلهم جميعا. وقد ورد عن نزول الملائكة في معركة بدر، قال الله تعالى: وقد صدق النبي صلى الله عليه وسلم نزول الملائكة يوم بدر، فقال:
هذا جبريل آخذ بعنان فرسه وعليه أداة الحرب. وقد وردت في سيرة ابن هشام روايات من الصحابة عن نزول الملائكة يوم بدر، وهي روايات كثيرة، حيث جاء أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ما هي مكانة أهل بدر عندك؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنهم أفضل المسلمين، أو قال كلمة كهذه. قال جبريل: كذلك فإن الملائكة الذين شاركوا في معركة بدر هم أفضل الملائكة. ونقل أحد أصحاب السيرة رواية عن ابن عباس عن رجل من بني غفار قال: حضرت أنا وابن عم لي بدرا ونحن على شركنا، فإنا لفي جبل نرى منه مشهد معركة بدر، وننتظر الوقعة على من تكون الدبر فننتهب. فأقبلت سحابة، فلما دنت منا سمعنا فيها حمحمة الخيل، وسمعنا فيها فارسا يقول: أقدم حيزوم. فأما صاحبي فانكشف قناع قلبه فمات مكانه بسماع هذا الصوت، وأما أنا فكدت أن أهلك ثم تماسكت. وعن سهيل ابن عمرو: وكان كافرا عندها، ولقد رأيت يوم بدر فرسانا على خيول بلقاء بين السماء والأرض، وكانوا يقتلون رجال قريش ويأسرونهم. باختصار، لم يرى المسلمون وحدهم الملائكة يوم بدر، بل الكفار أيضا رأوهم. وعن أبي أسيد مالك بن ربيعة وكان قد شهد بدرا قال: بعد أن ذهب بصره: لو كنت اليوم ببدر ومعي بصري لأريتكم الشعب الذي منه خرجت الملائكة، لا أشك ولا أتمارى. كان قد فقد بصره عندما كان يحكي قصة بدر، وقال: عندما كان بصري على ما يرام قد رأيت بأم عيني مشهد الملائكة يوم بدر. فقال: لو كنت أرى الأشياء اليوم لأريتكم الشعب الذي جاءت منه الملائكة، ولا شك في ذلك ولا مراء. عن أبي داود المازني وكان شهد بدرا قال: إني لأتبع رجلا من المشركين يوم بدر لأضربه، إذ وقع رأسه قبل أن يصل إليه سيفي، فعرفت أنه قد قتله غيري. وعن عبد الله بن عباس قال: كانت سيماء الملائكة يوم بدر عمائم بيضاء قد أرسلوها في ظهورهم، ويوم حنين عمائم حمراء. وعن علي بن أبي طالب قال: العمائم تيجان العرب، وكانت سيماء الملائكة يوم بدر عمائم بيضا قد أرخوها على ظهورهم، إلا جبريل فإنه كانت عليه عمامة صفراء. وعن ابن عباس قال: لم تقاتل الملائكة في يوم سوى بدر من الأيام، وكانوا يكونون فيما سواه من الأيام عددا ومددا لا يضربون. هذه الرواية قد وردت في سيرة ابن هشام. ويرى البعض أن نزول الملائكة لم يكن إلا تبشير المؤمنين وتقوية قلوبهم، وإلا فإن الملائكة لم تشترك في القتال فعلا. ولكن هذا الرأي مناف لبعض الأحاديث الصحيحة، فقد ثبت في الروايات الصحيحة أن الملائكة قد اشتركوا في القتال فعلا، غير أن هناك إشكالا، وهو أن ملاكا واحدا أيضا يكفي للنصرة، فلماذا نزلت الملائكة آلافا؟ لقد نقل الإمام ابن كثير من الصحيحين الأحاديث المتعلقة بنزول الملائكة خلال القتال، ثم قال: إن إنزال الملائكة وإطلاع المسلمين على ذلك كان تبشيرا للمسلمين، وإلا فإن الله كان قادرا على نصرهم بدون ذلك أيضا. ولذلك قال الله تعالى: وما النصر إلا من عند الله. وقال في سورة محمد: ولو يشاء الله لانتصر منهم
لكن ليبلو بعضكم ببعض. وقال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه في غزوة بدر: قد أظهر الله وجهه لهم من خلال السحاب، أعني قبل بداية المعركة أنزل الله مطرا ألحق بالكفار ضررا بالغا من الناحية الحربية، ونفع المسلمين نفعا عظيما، كما نزلت ملائكته على قلوب المؤمنين تقويهم وتبث الرعب في قلوب الكفار. بل لقد رأى عدد من الكفار ملائكة الله بأعينهم يوم بدر، وبحسب قوله تعالى: وقضي الأمر أهلك الله كبراء العرب. كذلك كتب حضرته في التفسير الصغير ملاحظة تفسيرية للآية رقم 127 من سورة آل عمران: لقد بين الله تعالى هنا أنه لم يذكر الملائكة إلا لأن البشرى في المنام أو الكشف ترفع همة الإنسان، وإلا فإن الهدف الأساس هو نصر الله. على كل حال، إن هذا كان مشهدا من الكشف، وقد حصل فعلا، وقد رآه المسلمون وغيرهم أيضا. يقول المسيح الموعود عليه السلام بهذا الخصوص في كتابه التبليغ، الذي هو جزء من كتاب مرآة كمالات الإسلام: وبما أن كلامه هذا باللغة العربية، ويقول لي المترجمون بالعربية أحيانا إنك تقرأ مقتبسات طويلة مما يصعب علينا ترجمتها، لذلك أسعى الآن أن أقرأ النص العربي أيضا. يقول المسيح الموعود عليه السلام: يخلق الأهواء وتحشر آراءه إلى جهات أخرى وإذا أراد إخفاء صورة نفس واقعة فربما يرى في تلك المواضع الواقعة الكبيرة صغيرة مهونة والواقعة الصغيرة المسنونة كبيرة نادرة والواقعة المبشرة مخوفة والواقعة المخوفة مبشرة. فهذه أربعة أقسام من الواقعات من سنن الله كما مضى. أما الواقعة كبيرة العظيمة التي أراد الله أن يريها صغيرة حقيرة فنظيرها في القرآن واقعة بدر لمن يتدبر ويرى. وإن الله قلل أعداء الإسلام ببدر في منام رسوله ليذهب الرعب عن قلوب المسلمين ويقضي ما أراد من القضاء. وأما الواقعة التي أراد الله أن يريها كبيرة نادرة فنظيرها في القرآن بشارة مدد الملائكة كي تقر قلوب المؤمنين ولا تأخذهم خيفة في ذلك المأوى. وإن تعالى وعد في القرآن للمؤمنين وبشرهم بأنه يمدهم بخمسة آلاف من الملائكة وما جعل هذا العدد الكثير إلا لهم بشرى، لأن فردا من الملائكة يقدر بإذن ربه على أن يجعل علي الأرض سافلها فما كان حاجة إلى 5,000 بل إلى 5 ولكن الله شاء أن يريهم نصرة عظيمة فاختار لفظا يفهم من ظاهره كثرة الممدين وأراد ما أراد من المعاني. ثم نبه المؤمنين بعد فتح بدر أن عدة الملائكة ما كانت محمولة على ظاهر ألفاظها بل كانت مؤولة بتأويل يعلمه الله بعلمه الأرفع والأعلى. وفعل كذلك لتطمئن قلوبهم بهذه البشرى ويزيدهم حسن الظن والرجاء.
तर्जुमा ये है कि इसकी ये आदत और सुन्नत हमेशा से जारी है कि उन वाक़यात को खुफिया और पोशीदा रखता है जिनकी हिकमत उसकी यानी अल्लाह ताला की आदत और सुन्नत हमेशा से जारी है कि वो इन वाक़यात को खुफिया और पोशीदा रखता है जिनकी हिकमत उनका अखवा चाहती है और लोगों की ख्वाहिशात और आरा असल हकीकत के बरखिलाफ़ होती हैं। बाज़ औक़ात इस बड़े वाक़या को एक छोटा और मामूली वाक़या दिखाता है और छोटे वाक़या को बड़ा और नादर वाक़या के तौर पर बयान करता है और खुशखबरी देने वाले वाक़या को डराने वाला और डराने वाले वाक़या को खुशखबरी देने वाला वाक़या दिखाता है। ये वाक़यात की 4 अक़साम हैं जो कि अल्लाह की सुन्नत के मुताबिक जारी व सारी हैं। वो अज़ीम और बड़ा वाक़या जिसे अल्लाह ताला ने चाहा कि उसे छोटा और हकीर करके दिखाए, वो वाक़या जंग बदर का है। इसके लिए जो चाहे कि तदब्बुर करे और आँखें खोले, बस अल्लाह उसके लिए जो चाहे कि तदब्बुर करे और आँखें खोले। बस अल्लाह ने बदर के मौके पर अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में दुश्मनान इस्लाम को कम करके दिखाया मौका और अपने रसूल करीम को ख्वाब में दुश्मनान इस्लाम को कम करके दिखलाया ताकि मुसलमानों के दिलों से उनका डर दूर हो जाए और ताकि अल्लाह जो इरादा करता है वो पूरा होकर रहे। और वो वाक़या जिसे अल्लाह ने चाहा कि बड़ा और नादर करके दिखाए तो उसकी नज़ीर कुरान में फ़रिश्तों की मदद की खुशखबरी का वाक़या है ताकि मोमिनों के दिलों को ठंडक पहुँचे और मार्के में उन्हें कोई डर ना हो। बस अल्लाह ताला ने कुरान में मोमिनों से वादा किया और उन्हें खुशखबरी दी कि वो 5000 फ़रिश्तों से उनकी मदद को आएगा। इस अदद को ज़्यादा करके इसलिए दिखाया ताकि उनके लिए खुशखबरी हो। हालांकि फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ता ही ये कुदरत रखता है कि वो अपने रब के हुक्म से ज़मीन को तहोबाला कर दे। इसके लिए 5000 की नहीं बल्कि 5 की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने चाहा कि इनको अजीम नुसरत दिखाए तो उसने वो लफ्ज़ इख्तियार किया जिससे इमदाद करने वाले की कसरत ज़ाहिर होती है और यही मुराद लिया था। फिर इसने फ़तह बदर के बाद मोमिनों को ख़बर दी कि फ़रिश्तों की तादाद ज़ाहिरी अल्फाज पर महमूल नहीं थी बल्कि इसकी वो तावील थी जो कि अल्लाह बुलंद व बरतर जानता है। और अल्लाह ने ऐसा इसलिए किया ताकि इस खुशखबरी के ज़रिए उनके दिलों को इत्मीनान हो और उन्हें हुस्न ज़न और उम्मीद में बढ़ाए। मुशरिकीन की शिकस्त के बारे में لقد ورد بخصوص هزيمة المشركين أنه بعد فترة ظهرت علامات الفشل والقلق في جيش المشركين، ولقد بدأت تظهر آثارها عند بدء القتال، حيث بدأت صفوفهم تتفرق جراء هجمات المسلمين المتوالية. أخذت المعركة تقترب من نهايتها كما ذكرت سابقا، ثم تقهقرت جموع المشركين في حالة من الفوضى والهروب، وطاردهم المسلمون وقتلوهم وأسروهم حتى هزموا تماما. ثم ورد في مصدر آخر: انتهت المعركة بهزيمة ساحقة بالنسبة إلى المشركين وبفتح مبين بالنسبة للمسلمين، وقد استشهد من المسلمين في هذه المعركة 14 رجلا، 6 من المهاجرين و8 من الأنصار. أما المشركون فقد لحقتهم خسائر فادحة، إذ قتل منهم 70 وأسر 70، وكان عامتهم القادة والزعماء والصناديد. أما الصحابة الذين استشهدوا في غزوة بدر فعددهم 14 شهيدا كما ذكر، 6 من المهاجرين و8 من الأنصار. أما المهاجرون فإنهم عبيدة بن حارث بن مطلب، عمير بن أبي وقاص ذو الشمالين، عمير بن عبد بن عمرو، عاقل بن بكير، مهجع مولى عمر بن خطاب، صفوان بن بيضاء. أما الأنصار فإنهم سعد بن خيثمة، مبشر بن عبد المنذر، يزيد بن حارث، عمير بن حمام، رافع بن معلى، حارثة بن سراقة. لقد قتل من المشركين 70 قتيلا، معظمهم من قريش،
وأبرزهم حنظلة بن أبي سفيان، حارث بن حضرمي، عامر بن حضرمي، عبيدة بن سعيد بن عاص، عاص بن سعيد بن عاص، عقبة بن أبي معيط، عتبة بن ربيعة، وشيبة بن ربيعة، وليد بن عتبة بن ربيعة، حارث بن عامر، أبو البختري، عاص بن هشام، نضر بن حارث، عاص بن هشام، أبو العاص بن قيس، أمية بن، لقد ورد اسم عاص بن هشام مرتين أو أنهما شخصان منفصلان، على كل حال. وأبو العاص بن قيس، أمية بن خلف، وأبو جهل الذي كان اسمه عمرو بن هشام، وكان معظمهم أولئك الذين كانوا يؤذون النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين في مكة، والباقي سأتناوله لاحقا بإذن الله تعالى. أريد أن ألفت انتباهكم إلى بعض الأدعية. أدعو لمسلمي فلسطين أن يسهل الله تعالى عليهم أمورهم، ويغيث المظلومين، ويمنحهم القيادة أو القادة الذين يؤدون حقوقهم أو يوجهونهم بشكل صحيح ويسعون لإخراجهم من الظلم. فقد تفاقمت حالة تعرضهم للظلم والاضطهاد الآن، ويبدو أنه ليس من أحد يعتني بهم ولا من يوجههم، ويمكن للمسلمين الخروج من هذه الصعوبات إذا اتحدوا. كذلك في السويد وفي بعض البلدان الأخرى تم منح الحرية المطلقة للذين يقومون بأعمال سيئة باسم حرية الرأي والحرية الدينية، فإنهم يلعبون بها بمشاعر المسلمين، فيفعلون شيئا أو آخر من الأعمال الشائنة للغاية لإيذاء مشاعر المسلمين، سواء من خلال إساءتهم إلى القرآن الكريم أو الكلام البذيء ضد النبي صلى الله عليه وسلم. هيأ الله تعالى أسبابا لبطشهم. وفي هذا أيضا تقصير الحكومات الإسلامية التي بسبب خلافاتها الداخلية تتشجع القوى المعادية للإسلام لمثل هذه الأفعال غير المشروعة، ثم إذا صدرت ردة فعل من المسلمين فستكون مؤقتة وستكون عديمة التأثير. لذلك فادعوا كثيرا لقادة المسلمين والأمة الإسلامية، فهناك حاجة ماسة لذلك. ثم يتم استهداف المسلمين في الأوضاع السائدة في فرنسا أيضا، وردة فعل المسلمين أيضا خاطئة، فلن يتحقق لهم شيء من خلال أعمال الكسر والتخريب مع المفسدين الآخرين. يجب على المسلمين القيام بأعمالهم وفقا للتعاليم الإسلامية، فلن يحرز المسلمون نجاحات إلا عندما تتوافق أقوالهم وأفعالهم مع التعاليم الإسلامية. على أي حال يجب أن ندعو للعالم الإسلامي خصوصا وللعالم أجمع عموما أن يحفظ الله تعالى الجميع من الظلم، وأن يعم الأمن والسلام في العالم، وأن يفهم الجميع أهمية دفع حقوق بعضهم البعض، وإلا فإن العالم يتجه نحو كارثة كبيرة كما قلت مرات عديدة. رحم الله العالم كله. كذلك أدعو كثيرا للأحمديين في باكستان أن يحفظهم الله من كل مكروه. هناك تظاهرات كبيرة تحدث في فرنسا في الظاهر، ويظن أن كثيرا من الأمور تحدث لصالح الشاب الذي قتل، ولكن الواقع أن الموقف العام للناس كما نسمع هو أنهم يجمعون أموالا للشرطي الذي تم القبض عليه وللشاب المقتول. فقد تم جمع 200,000 يورو للشاب، في حين أنه قد تم جمع أزيد من 1,000,000 يورو للشرطي الذي يقولون عنه إنهم سيتخذون إجراءات ضده، والحكومة أيضا تصدر بيانا مؤيدا لها. رحم الله هؤلاء ووفقهم لاتباع مسالك العدل، ووفق المسلمين للاتحاد والوئام. آمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.